السلام عليكم المشاهدين، مرحبا بكم معنا في اول نهار في دارنا. الحمد لله كما شفتوا معنا البارح بالليل وصلنا بخير وعلى خير، اللهم لك الحمد. شكرا شكرا بزاف بزاف على الدعوة ديالكم الاحباب اللي خطيكم علينا، ربي يحفظكم، الله يسهل لكم امركم، الله يحفظكم وليداتكم، الله يرزقكم ربي باي حاجة كتمناوها. كما كتشوفوا دابا وصال صبحات عاوتاني في البيت ديالها، نفيسة مع ولدها عاوتاني منورة ما شاء الله، خمسة وخميس. السلام عليكم الحبايب ديالنا، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيانين؟ نتمنى الله تكونوا كاملكم بخير على خير. نشكركم بزاف بزاف الدعوات ديالكم معنا اللي خطيكم، والصراحة حتى المفاجاة اللي عندنا البارح صراحة كانت واعرة، والله ما كنا عارفينها ولا عندنا يعني في البال ديالنا، ما جينا بشوية علينا، قلنا تما فوقاش ما وصلنا للدار ديالنا ان شاء الله غنشاركوا معاكم. لينا جبرنا مفاجاة كبيره، تحياتنا لمحمد الحسن وحمد والنساء كاملين والاولاد. تا بناتنا كنحييهم تبارك الله، تا هما كانوا خدامين وكيقراو وكل شيء. نتوما الاولين دائما كنشكروكم. الحمد لله انا فرحانة وتوحشت ولادي عاوتاني حتى هما، وكنشكر مروه ونشكر مريم. مريم مسكينه كانت مع عزيزه الزربيه ديال التصبير، الله يرضى عليك. شفنا الفيديوهات بنت، الله يعطيكم الصحة، عاونتوهم. ايوا واش باقي؟ تا نتوما كنشكروكم عاونتوهم. وحنا نبقاو جالسين والله. الله يرضى عليهم يا ربي، حنا نعطيهم النجاح والله ينجح حتى وليداتكم كاملين. مريم دابا ساق لها ما واعطيني يا ما صافي نهزو. نهزو وصافي يا ما دابا انا حتى انا ما نربيها. عليه بزاف كتبقى تقول لنا عندكم شي تفكوا فيه شي رجل. لا وهي مع المناعة شوية عنده ما عارفين شوية وعنده ضعيفة مرة مسكينه. كنكون مناعة ضعيفة. انا عارفه بزاف بكم كتقولوا ما تخليوش العايل يبوسوا زعما الناس، لا راه حتى شي واحد يعني ما كيبوسوا صراحة الا باسوه فوق الحوايج هيدا يعني ما كيقربوش، يعني غير معاي انا حداي. شكرا على النصيحة ديالكم وتحياتنا لكم كاملين. وحتى يعني بزاف بكم قلتوا لي وصل الناس من يجوا يهنيوك، يعني ما تخليهمش يقربوا للعيل. احنا عندنا هنايا ملي كيكون العيل في الكونه ديالو كما كان يعني كان مريض ولا ما كانش مريض، ضروري ما كيشوفوهش. يعني اول حاجة كيسلموا عليك انتينا وكيقولوا الله خلاك البركة. اي نفيسة كنمشيو عندها والا شي واحد انت شي واحد ما كيشوف السرابي بخلاك البركة كنقولوا صافي، وكنجلسوا مع النفسه اي كنوقفوا حداها شي شوية او كنمشيو نجلسوا في البيت. ولا مثلا كيجي ينزل له شي حاجة كنزلها له معاه هيدا صافي، عي كيعدلها له تحت الملطه ما كيقربش حتى يعني يتشوفوا. ودابا ان شاء الله يا ربي غنبداو معكم في التحضيرات ديال الاسبوع ان شاء الله باش نسبعوا لولدنا ان شاء الله. ان شاء الله الله يدخل علينا ان شاء الله بالصحة والسلامة والسعادة ان شاء الله يا ربي. امين. الله يفرحكم العزيز الكريم يا ربي. بزاف بكم الصراحة كيقول تمنينا هذه اللحظة والحمد لله يا ربي، الحمد لله خطيكم. شوف سبحان الله كنتو كتقولوا غير محمد علي هو ديالنا ديال الجمهور كامل، دابا جا سعد عملكم البوطه. لا عمل بلاصتو صافي. حتى العائلة كانوا كيقولوا محمد علي هو محمد علي واخا يكون اللي كان. شوف سبحان الله تا سعد عدال المطاع ديالو بزاف. عاوز شوف عاوز الدور سعد دابا اخر حاجة حنا باقيين عام نزيدو هي واش حنا كنلعبوا؟ يا بنتي حوايج الطرز كاملين فيهم سميات سعد. واش بنتي حنا كنلعبوا ولا؟ دابا خا هو اللي سماه. سماه. صافي حنا صافي الله يجعل شي بركة. مسمي عند الله وحنا غير سبب. مسمي يا بنتي عند الله حنا غير سبب صافي. نوينا غنسميوه صافي. كيقول لك لكل امرئ ما نوى صافي. ملي كتنوي واحد الحاجة صافي. الصغير دابا حنايا وصلنا لسعد تبارك الله. الله يعقل الصغير. هي كنت مفشحه الصراحة، كنت مفشحه اكثر من باقا مفشحه على قلبك. المهم صراحة حنا اول حاجة انا فرحانة بزاف بزاف بخي هذا، الله يخليه لنا يا ربي ويدخلو لنا بالصحة والبركة ان شاء الله، والله يخلي لنا كاملين يا ربي. والصراحة واحد الهدية كبيرة كبيرة من عند الله، الله يزيدنا يا ربي. اول شي حاجة صراحة هي واعرة، وتا انا متحمسة دابا خصني عفاقه شي كبر باش نشوفو يا ربي يكون كيشبه لي كندعي. مريم خصو يكون يشبه. خا كيشبه الماما والمرو محمد علي. كيف انا قلت محمد علي كيشبه لك كيشبه المهم زعما. السلام عليكم حباتي، كنتم لاباس عليكم بخير مزيانين؟ جا لكم فيديو جديد. هذا النهار الاول الماما وبا بني احمد ومع ماما بالشفاء وخاي الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة وطول العمر، وانا فرحانة بزاف. امين ابا امين. عرفتي عندي واحد الشعور لا يوصف، كنا غير انا ومريم وزادوا لنا جوج العيال صغيورين. دابا جاينا متعادلين واحد الونسه واحد العيال زعما. واش شفتوا ماماك ولدت لنا ولده ملكية. والله جوج بنات جوج كره ما شاء الله عليها، اللهم بارك. كنا غير انا ومريم. دابا صبحتوا باربعه. رجعنا باربعه. تبارك الله. الليل وضحاها. الحمد لله يا بنتي، هي شي دوزنا. النعمة هذه اللي الحمد لله. فرحنا بزاف. الحمد لله والشكر لله. وحشتونا بزاف ولا؟ بزاف. انا تلاقيت بنتي كنبكي. حتى انا عاد شفت ما عرفتي والله بقيت كنبكي. دابا انا ماما خصنا انا ماما دغيا كنبكي ولا حتى. كنتو كتستناو غير اللحظة فوقاش نوصلوا، ياك؟ والله. ولكن واحد كيفاش كان مستعد. الاحساس ديالكم ملي شفتوا الفيديو د ماماك وهي كتبكي على خاك وهو بالاكسجين كيتنفس بزاف؟ انا بقيت كنبكي كنبكي كنبكي، عرفت؟ انا عارف الفيديو، عرفت والله. كنت في قلبي واحد الخلعة وقلبي كيدق كيدق كيدق، والله. خفتوا على خاكم ديك اللحظه، ياك؟ بزاف. المهم دابا غنمشيو معاكم باش اول حاجة تشوفوا بيت النعاس د مريم ومروه كيفاش رجع من بعد ما كان مدقدق كامل عند البرودة وديك الشيء. ثاني حاجة ان شاء الله غتشوفوا المنقص والبلاصه اللي هرسنا وكل شيء، يعني كل شيء كان مدقدق كيفاش رجع. ثالث حاجة غنخرجوا معاكم برا وتشوفوا الزنقة كيفاش رجعت، وبزاف د الحوايج غتشوفوهم كاملين ان شاء الله في هذا الفيديو قبل ما نتغداو ان شاء الله. وثاني عاود تشوفوا معنا فاطمة الزهراء وعزيزه شنو كيوجدوا لنا في الغداء ان شاء الله. ان شاء الله. اجي اختي فاطمه، فيني؟ واش على برا ولا كيفاش؟ احسن في البيت تاعي. لان قبل مزاليه عند الصيف، عرفت؟ مسكينه. عرفتوا اختي فاطمة البارح بقات معنا المشاهدين حتى الوحدة الليل هنا جالسة ولا 1:30، وعاد مشات هي ولدها، مشات العيد عليها. قلنا لها زعما بت معنا، قالت لك لا نعس هنا، غنصبح نعسه ما نعمل لا شغل لا والو، انا تابعني الشغل خصني نمشي باش في الصباح في الدار ديالي نفيق بكري. مشات هي ولدها هي ومحمد للدار، وفي الصباح مشات مسكينه للصيف، يعني كتحصاد، وجات دابا في نص النهار راه ما نعساش مزيان هاد الليلة. دابا راها ناعسه وانا كنقول فين مشات فين مشات، سحاب لي جات ومشات ولا برا. هي وماما وفاطمة الزهراء جالسين في البيت. قولي ناعسه ناعسه. صافي ناعسه. زعما الصراحة عرفت والله، الله يعطيهم الصحة، الدار ما شاء الله كتشعل لا من كلشي نقي تبارك الله. برا. ماما كلشي مشيتي مصاب. وخليتينا عرفتي ما تخلي. ياك، زعما الصراحة لا البيوت ولا كل شيء، خملوا البيت ديالي كامل، خرجوا شي فيه، مسحوا من كلشي تبارك الله كما كتشوفوا، لقاو كلشي. ونظيره وليلى طواو الحوايج وعوطوهم. المهم صراحة كلشي عندهم صابرين، كلشي مطوي الحمد لله. العائلة كتجمع في وقت الحزه. اتصلوا لاله برا، دخلت له قبيلة جبرت عندهم كلشي، صبنوا الموكيطات الارض، صبنوا. واش عذبنا با؟ ياه صعيب عذبكم شوية. عملنا وحطينا تصبين. الستارة واكتشفنا بان خلينا واحد المسافة كتبان الزليش كيبان ديك الزليش. يعني ما ركبتوش داك الشيء معوض. اي عاودنا قلعنا وديك الزربيه مع ثقيلة تبارك الله وكبيره. تمار انا كنفكر غير فيك في ديك اللحظة بنتي، كي ديك التمارين اللي ضربتي تستاهل عليها واحد 100 درهم صراحة. بزاف. ياك عانيتي ياك، وكنتي انت الصغيرة ديالو. الصغيرة وكان انا كنت كنصور. حتى مريم كانت عاوتاني كانت كتصور. غنسخف لهم تما الحرارة تما. مشيت للدار د عمتي طحت كوما، ما فقت الغدا عاوتاني المدرسة. لا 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 لا. فيق ولا ناعس؟ ماما خملو. فيق ولا ناعس؟ ناعس. الله يعاون. يا ربي امين. شنو هنا؟ هنا البلدي يا خاي. يا سلام. البلدي. كما كتشوفوا هنا الدجاج بلدي، هنا الفريت كيتقلى، هذا مقلي. كيوجدوا لنا الغداء. بغيتش نطيبو حتى يذوب البلدي. البلدي ما خصوش يطيب بزاف، خص الجبر ما تجبر بس. الا طاب بزاف ما كتبقاش في ديك البنه. ذاك الحق. بقى واقف شوية. تزيد قص المرقه باش ما تجيش المرقه خفيفة. تجيكم بنينه. المهم باش تكونوا عارفين المشاهدين، اختي عزيزه وفاطمة غيمشيو هالعشيه، يطلعوا هالعشيه. نقولوا لهم بالسلامة. غيمشيو عاوتاني غيضربوا ان شاء الله واحد اليومين وغيرجعوا، يسالوا شي شغل ديالهم تما ان شاء الله وغيرجعوا. ضروري عاود نجمعوا الحويجات ديالنا. ضروري. ونشوفوا الوالدة شنو خصها. ضروري. حتى حنا باقي لنا شي سخره تما في الدار عند الوالدة باش يجيبها لي حسن، يطلع يديهم هو محمد نصيفطهم يديهم وصلوا من تما ويجيبوا لنا سخره ويرجعوا في العشية عاوتاني ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله. ايوا كنشكروا المشاهدين ديالنا، الله يرحم الوالدين ديالهم على الدعوات ديالهم مع وصال. ومع العائلة كلها، وديك التعاليق اللي كتخلينا نفرحوا كتعطينا واحد الطاقة الايجابية كبيرة. والله الله يرحم لكم الوالدين على الحب ديالكم لنا، والله العظيم واحد الفرحة بسعد، وكيكملوا لنا حتى المشاهدين. وكيف جاتكم الدنيا؟ حقا تبدلت شوية هنا. تبدل بصح هو الفوق. الفوق. عرفتي انا نقول انا شنو غنسمي هذا ال patio؟ المنقاص الفوق. بزاف بزاف. مع الدروج جواعي. والله العظيم. احسن هذيك في الاولي كخصك تدقيها الصراحه. حنا بعد كلا زعما في الاولي ما نجيو ان شاء الله، بغينا بقينا نجيو في السخانه من غير هذا الشهر هذا، هذه المرة هذه غنجلس تما ونعس تما. والله. اتساع تما البلاصة واعره. واحد الدخلة تم احسن. ومع الباب موجهة للهواء كيدخل كل جو مبرد بالليل. تما وتخلي الباب الصح محلولة وانت. والحمد لله، واخا اللي يعني الفكرة جاتكم من اخرى ولو مزيره، الحمد لله هو جاز كلشي. الحمد لله. الله يلا. في المدينة واقف واللي في البادية واقف واللي هنا خطي الحباب، الله. امين، الشيء اللي كاين والله. الحباب الصراحة ما يعوضهم حتى شي واحد. لا والو. الحمد لله. الحمد لله. الله يخلينا يا ربي ديما مجموعين. امين. الله يدخل شي شيطان بيننا. كلشي خفيفة بزاف وصافي. ما يكونوش طايبين بزاف. لا لا، ما طابوش بزاف، باقيين. بارك عليهم. الخطاب باقيين. جربيها ونعجنوا في العشية. شنو النسيبه؟ ما نعجنوا في العشية. واش تعجن في العشية؟ وصباح الخير بعدا، وكيف قياله ونهارك مبروك. الله يبارك. كيف انتم المشاهدين؟ لاباس عليكم بخير؟ شكرا على دعويكم مع بنتي، كنشكركم بزاف ومتابعينا ودعيتوا لي مع بنتي بزاف، الخير ديالكم ما نساواش. الله يسهل على كل واحد. امين يا رب العالمين. الله يسهل على كل واحد. امين. نحن كيف كيف مخلوقين من نفس واحدة. صافي حنا مسلمين. مسلمين ومخلوقين من نفس واحدة، وطنا ربي الارزاق متفوته، حمدين وشاكرين الله تعالى وبركة اللي ما عطانا. الحمد لله، اللهم لك الحمد. سير مريم طالعه بالغدا لماماها. شنو تما؟ دجاج بلدي ها هو شلاضه. سير يلا. جاني الجوع. ياك جوعت بعد. تبارك الله قولي بزاف. صحة والراحة، اكل وتهلا في راسك، كل مزيان. شي خايب الحليب ما ننساش. بسم الله. دابا غندخلوا معكم البيت مروه. معنا البيت ديالنا. انتم ما شاء الله شوفوا الصباغه كيفاش طلعت. يا سلام. المراية خضرتو فيها راسك. هنا باقينا جامعين ديك المخدلات، باقي ما عملوهمش الغلوفه ديالهم، وديك عاوتاني هذوك اللي كنعسو عليهم مرة في السطاح ولا في الارض، ديك السبوخات جامعين باقيين ما ستفوهمش بلاصتهم. هادشي ردوه لبلاصتو. شوفوا الحيط كيفاش رجع، خدمة طلعت واعرة. كنشكر محمد الله يحفظه تبارك الله عليه، الخدمة عنده نقية وتصوروا عرفتوا. شوفوا الا لاحظتوا هنايا، شوفوا العمرة جات بحال الزجاجة، واحد الملوسيه فيها. وشوفوا السرجم كيبان هنا في الحيط، يعني بقوة الخدمة اللي عطاها والحكان مزيان، جات بحال الزليج بحال اللوسه. شوفوا كيفاش كتبان بحال المراية. شوف ها السرجم كيبان لكم في الحيط. ومع السبوع ان شاء الله غنبدلوا بلاصة هاد البيت، الماريو غنقلبوه، ونقدروا نرجعوا ماما اللي قلتنا ليه تجاد لين كيجيو العائلة ويقدروا يحطوا الباجاج هنايا. والمهم ديك الساعة تشوفوا معنا كلشي ان شاء الله. ان شاء الله. هاجي دابا عاد تشوفوا معنا بلاصة اللي رجعت واعرة. شوفوا صبغنا البيت، الفيلم كامل كان طالع على هذا. شوفوا ما شاء الله. وعم بعد لكم شوية باش يبان لكم كلشي مزيان. زاوية التصوير عبال لكم كاملة، عبال شوفوا كما كنلاحظوا دابا هذا القبص هبط لتحت، كملنا القبص حتى القنت الحيط طلافو كامل. وشوفوا الا لاحظتوا واحد القويص، عملنا واحد القويص تما، شوفوا كيفاش جا واعر. شوفوا ما شاء الله، شوفوا شحال اتساع هنايا. هنا داك الحيط اللي هرسناه هو كان هنا في الوسط، استخدمنا هاد اللوسه هنايا كما كتشوفوا. الباب عاوتاني ها هي هنايا جات، يا سلام الحوايج طاحوا بالريح. المهم التيسع هنا موجود كما كتشوفوا، شغل رجع الخدمة واعرة صراحة. كنا محرومين من بيت النعاس في الشتوى، كنا محرومين منه والله، كنا كاملين كنعسوا لتحت. دابا كلشي تساوي الحمد لله. هنايا الا لاحظتوا هاد البوطه هذه الضوء اللي كانت عندنا لاصقه هنا في هذا الحيط اللي هرسنا ردناها لهنايا. وهاد البريزات هنا زدنا واحد ال prise، كان عندنا prise واحد، دابا عندنا تما جوج بريزات، واحد ال prise كيشعل الضوء كما كتشوفوا. هنا عندنا مركبين الويفي، هنا عندنا الويفي مزيان، شبر مزيان. كاين بعض منكم قالوا لي عادي ديك اللعيبة اللي كتجي هاد الويفي اللي عندنا في السطح على برا، قلتوا لي كنترجاك الا ما تزوميها لنا نشوفوها مزيان عن قرب. OK، انا نقولها لكم دابا، ها هي هادي. هذا كما كتشوفوا هذوك عندنا مصبوغين بال gris. انا قلت للمعلم، كنت هضرت معاه، قلت له صبغهم بالذهب، وهذا عاودناه بالكحل كما قلت لنا انتم. قلت لهم الاحسن الشباك ديال الدروج يتعاود باللون كحل وهادو بالمذهب. عملنا بالراي ديالكم، بصراحة جا زوين كما كتشوفوا. نرجع نهضر لكم على هاد اللعيبة اللي كتجي هاد الويفي، ولكن الويفي المتنقل، ركزوا لي، الويفي المتنقل ماشي بالخيط، الويفي المتنقل يعني Orange او انوي، هادو المتنقل، لان اتصالات المغرب ما عندها شي الويفي المتنقل. بلا ما تبحثوا في الويفي المتنقل، اتصالات ما عندهاش، عندها بالخيط، عندها ال fibre وعندها ياخذ 200 درهم بالخيط. المهم هذاك فين غتجبرو؟ قالت لي واحد السيدة علي عافاك فين نقدر نجبرو؟ كنت قرأت واحد commentaire ديالها، نقول لكم فين غتجبروا هاد اللعيبة. كتباع، كيكونوا كيبيعوها اصحاب الاجهزه، كيكون عندهم داك الشيء مخلط في المحل، بلازما، تليفونات، طلابور، الاجهزة الالكترونيه، هادو كيكون عندهم هاد اللعيبة اللي كتجاهد في الويفي. تغداو تما في الكوزينه، صافي. شوفوا هذا البيت هذا كيفاش جا، يا سلام. شوفوا اللي لاحظتوا السرجم هنا وكتبان في الحيط، يعني الحيط جا بحال الزاجه، زاجه زاجه، والله الا بحال الزاجه. زعما واحد الخدمة عنده، الله يعمر سلعه، عمر سلعه، واحد الخدمة عنده متقونه هذا محمد. شوفوا انا نخلي لكم النمرة ديالو، انا قلت له اخلي النمرة ديالك للناس اللي بغى يخدم شي حاجه، يصبغ شي حاجه، اي صبغة كيخدمها تبارك الله عليه هو خوه. اتصلوا به في الواتساب ديالو، هو هذا اللي كتشوفوا على الشاشه. الله يسهل عليه ويسهل على الجميع اللي خدم على راسو كامل بعراق، الله يسهل عليه. شوفوا هنا الا لاحظتوا هذه البلاصة اللي كان مقشره كاملة عن الباب، كما شفتوا كان ضربه بالسيمه في الاول، مراد الثاني السيمه l'enduit، وضربه بالصباغه عادية بيضاء، واليد الرابع عاد حط عليها العنبره، يعني عنده واحد الخدمة spéciale. انا هاد البريزات هادو انا قلت لهم بدلناهم، قلت لهم حطوا هنا البريزات البويض، ما يحطوش البريزات كحل، ديك الكحل حيدناهم. هنايا هذا حتى هو تعود، الى لاحظتوا كعندنا هنا مصبوغ هذيك الصغيرة الكورنيزه الصغيرة كان مصبوغ هنا بالحمار. هذا قلت لهم انا صبغوه كامل بالبياض وضربنا له l'enduit عاوتاني رجع واعر كما كتشوفوا. الا لاحظتوا العنبره اللي كتجي في الحيط كتجي blanc cassé، شوف هذا ابيض وهذا كيبان لكم blanc cassé، جات واعره. السرجم هذا بدلنا له الزاج، شوف اللي لاحظت في الاول كان عنده واحد الزاجه مهرسه وبدلنا له الزاج بجوج بيهم، عملنا له الزاج اللي ما كايبينش لا من داخل ولا من برا. الدراري على السلامه. الله يسلمك. واش اخباركم؟ هانيين؟ مزيان بخير. فين مولاي احمد؟ قول لي عاد تشوف الديكور. والله الا عاد كنصوروا معاهم هادشي هذا. دابا نرعبو دابا هذه كان عيان كان ديك. كان ديك. بصحة الصحة والراحة. كلوا هنا حسن. مسكين عزيت عليها الطابلة بقات فيا. لا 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 لا، ما عطوش هذه اللي يدو عنده يفرع بها وجهه. هذا الونسي. يلا راه بسم الله. باش فرع يدو. مشى la salle ديك في الميزان يشعلوا هذيك، ضرب يدو في الحاشية ديالو فرع. لا والو، ياك بعد ما سخافش. مرحبا بك عندنا صفاء. عندنا صفاء عاوجات ثاني جات مع اختي فاطمة النهار عاوتاني عندنا. ضروري. لاباس عليك؟ بخير؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. مبروك عليك حبيبي وتربى في عزك ان شاء الله. الله يرضى عليك المرضية. الله يخلي لكم يا ربي. امين. شوفوا هذه هذا الباب هذا اللي كدور هنايا، عيات له واحد الساقطه وفكت انا قبايل حيدته وعنجيب لها في العشية الساقطه ديالها جديدة وعنركبها له وعنردها. الباب هاي عندي منزله هنايا. الخبيزه حط الطبيصه ديالكم. كيفاش؟ زعما انتم تغدوا بوحدكم هنا وحنا عملنا، قول عملتوا الزيادة تبارك الله الخير. تبارك الله. يلا واخا، ارنا ننزلوا في الصالون اختي، ارى اليدي بسم الله على بركة الله. هاك يلا زيد الصالون ما تغدى، عاودوا معايا بالغدا صاحبي. مرحبا خويا. انا ما نقدرش نتغدى بحدي. مرحبا. وحنا نخليوك تتغدى بحدا. انا عارف. نخليوك. انا عارفكم والله ما تفلتوني. حلو هادشي لواحد الاتجاه. صافي. هادو ما بقيناش كنحطوهم هنا في القنوته باش ما يهرسهمش محمد علي، لان كيقيل كيدور ماشي ماجي. اذا نزلتهم تما حسبهم مشاو. ناعس دابا. زعما أنا- نتغداو معاه ياك. انا ما خليهاش يتغدى بحدو صاحبي. شوف. صاحبي انا بحدي ما تكليش، انا ولفتكم. يا فراج بديا وهذه خلوها قال لي ولفتكم وتوحشتكم. دابا باش ندخلوا في الزرده الكبيرة دابا، عاوجدوا راسكم. لا دابا صافي حنا واجدين دابا صافي. خممش. قبل ما نخرجوا لبرا نعملوا معكم واحد الاطلاله من السطح باش تشوفوا عاوتاني كيفاش كتبان الدنيا هنا من برا. شوفوا ما شاء الله هاد اللورنيه اللي عملنا على برا كيفاش طلعت واعرة، ها هي كما كتشوفوها. يا سلام، شوفوا تبارك الله دالي قداش رجعات ما شاء الله. هنايا عاوتاني الشوايه كيفاش كتبان لكم من هنا، يا سلام. شوفوا الا لاحظتوا ما شاء الله الزنقة كيفاش رجعت، هذه كاملة حنكوها من هنايا تبارك الله كما كتشوفوا. شوفوا ما شاء الله. وعاد المعلم السباق كنحييه، سباقات اللاجور عاوتاني كامل اللي مع الشجرة حتى هو عطى واحد الاناقة واحد الجمالية للزنقه عاوتاني كما كتشوفوا ما شاء الله. الدنيا نقية، عندهم شطبه كلشي، دنيا كتشعل. شوفوا هذا هما كيحطوهم على كيوقفوا عليهم، هادو خصني نحطهم في يدي. لا ما خرج له الشعر من تحت الجلد. طلع لي واحد الشعرة ملويه تحت اللويه. اللويه تحت الجلد. السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى من الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. والحمد لله هذا عمي وهذا المرض عمي جاز كلشي بخير وعلى خير، وجاو مشاو مزيانين وجاو مزيانين، هذا هو الفضل. وجا الحمد لله دابا ساعد بخير وعلى خير الحمد لله. الدرافات الزين منه. الحمد لله. عاود انت هنايا عاود يلاه جا عاود يلاه كيدير الجولة كيشوف الدار ديالو عاود. انا دابا كنستكشف بحالي بحال المشاهدين. هي دابا هو ما في راسو كيتفرج على الفيديو محمد كيقلب الدار كيفاش رجع وكيعيط لنا. وهذيك الحاجة هذيك خليوها شي هيته، هذيك خاصكم تقولوا الحاجة الفلانية، يلاه كتشوف الفيديو ما في راسو والو. دابا عاود كي هذيك المعلومة، ونتمنى هنا الاعجاب ديالها انتينا وعاد المشاهدين ياك. لا تبارك الله شي جواعر في المستوى. الله يحشم. امين يا رب العالمين. كما كتشوفوا الفراش اللي كان عندنا في البيت هذا تصوروا، هذا دابا هاد الكتاره هادو هاد البونج غنعملوا بهم واحد الجلسة هنايا، غندوروا هنا غيجيو بحال الصالون هنايا، لان من هنا واحد 3 ايام ولا 4 ايام ان شاء الله ما جينا الفراش كامل complet بالبيت اللي هنا. قبل ها؟ يجي قبل السبع. قبل غيجي قبل السبع. هذه جبنا لها الشبكة ديالها عندنا في الطوموبيل. هذا هضرت مع يونس قال لي واجد. طيب ما تجيبش الشبكة جبناها. جبتوا لها الشبكة؟ الشبكة وجبنا لها السميطه. صافي ديك السميطة مزيان. اللي كتشد. باش نركبوها باش ما يبقاش يهبط ديك الشيء هنايا بحال هذا الشيء الشبكة الشاتل. اللون ديالها بحال هذه خضر. مزيان معلمين. رقيقه. وكنعاود المشاهدين نشكر احمد ومحمد والحسين والمهم العائلة اللي كانوا خليناهم كاملين هنا تبارك الله اللي واقفين معنا وكنشكرهم جزيلا. شوف فرحان شوف. السلام عليكم المشاهدين، كيف انتم الحبايب؟ لاباس عليكم بخير؟ كما كتشوفوا عمي الله جاي الله كيدير واحد الجولة يشوف وعجبته الدنيا، وحنا الحمد لله واحد درنا واحد الجزء صغير يعني من داكشي اللي كيدير معنا هو à part الكاميرا. شوف محمد علي حنا يعني قمنا بالواجب، يعني هذا واجب علينا حنايا درناه، يعني بحال اللي في دارنا. حباب عمي في دارو صراحة فرحنا ملي جاو، والفرحه الكبيرة هي تساعد، فرحنا بزاف ملي ولا مزيان، الله يخليه لنا وتربى في عزهم شوفوه كما بغا ولا هو لا محمد علي. نشكركم بزاف كما قال لكم الحسن، هذا الشيء اللي عملنا هذايا ما هو والو، لان المجهودات اللي يقيم معنا هو الشيء اللي يعمل هو في الخفاء راه ما كيبانش في الكاميرا، الشيء اللي عمل معنا هو راه هو كبير بزاف. الشيء هذايا هو نقولوا 5%، يلاه 5% من داك الشيء اللي يقيم. عاوتاني تعاودوا بالصباغه ما شاء الله. المهم هادشي واعر تبارك الله. صورت هذا من هنا. صورتهم داكشي صورتهم داكشي من السطح. هذاك جبرته في الصح، انا سيبته جمعوا حيدوا لواحد الاتجاه. هذوك ديك 3 اللويحات صغارين سمحوا فيهم القباصه ياك. ما جابوها مع مني هنا كيوقفوا بهم القفص وصافي. والله محمد اجوا عاوتاني معنا لهنا. شوفوا هاد الشوايه كيفاش جات ما شاء الله. اوه لا لا هذه جات ناضيه تبارك الله، واعرة جات. شوفوا الشوايه كيفاش جات. هذه البلاصة هنايا، شو هنايا هذه دابا غنعدل لها واحد البلاصة ديالها، واحد البلاصة ديالها في كيتحط الفاخر، وهذه غنصاوب لها هادشي عند الحداد. غتجي بحال لاجوره طالعه من هنايا، غيصاوب الحداد بالحديد. كطلع واحد شوية من هنايا وغتجي مشبكه بالسلك، السلك مشبك هنايا، وعند الرجلين كيتحطوا من هذا الاتجاه باش ملي نبغيو نحيدوا ديك الفخر اللي كيكون هذا ملي كنحيدوا الفخر ولا شي حاجة كنهزوا غير ديك الحديد من هنايا وكنهبطوا ديك الشيء لهنايا وكنردوها، والشويات كيجيو فوق منا. المهم انا تنصوب ان شاء الله في هاد اليومين وغنجيب الركبة وعاد تشوفوها. قلنا دابا كما قلت، واش بدل لها الحديد بدربو هنا يدخل ولا بدل لا. عشان بيدخل direct؟ لا، بيجي بحال مجمر بالرجلين تما. ودير الفاخر من تحتيه. دير الفاخر وعاد درت. جيب على الطوب اللي خارج. أه؟ ديك الطوب اللي خارج الدخان. يخرج الدخان. لا، الدخان زعما ما نكون شاعلين العافية، هو الفاخر وصافي. هو قلبت شحال د التسعة وعلى متر طالع د التسعة. دابا انت درتو هذا زعما بغيت شوي شي جديد كامل ياك. شو هنا جديد، شو يحاول ستة هنا واحد 5 ولا 6 طواجن، بزاف من حاجة نقدر ندخلوا هذا شوي ما تحكمش. هذا ماشي نبدل. الدنيا هذه. شنو باقي؟ عمي هنايا. هذه شوف، هذه انا قلت له شرطه، قلت له خليه شرطه باش نجيب له واحد اللوس، هذا الحجر بحال الحجر، وعاد كوز له واحد اللوسه عاد كتبان واحد. حق هذه عمله قرمود، انا قلت هذا مشيت ستيفا قرمود، بنت ستيفا قرمود واحد ديكور مزيون وهنا حجر. ديك الساعة نشوفوا. ضربت يدي بالزنك تبنت اللحم، والله ما سخفت، واخا ضعيف وفيا وصفر وفيها فقره الدم وفيها كلشي، والله ما سخفت. والله فتحه قضية تبنت اللحم، فتحه هايته، والله ما سخفت. يلا ايوا انا عاشور. انتينا دابا غيغسل فرحان، انت فرحان بالكويزينه ديالو يغسل فيها ويضحك شي. الكوزينة ديالي جديد. سي واحد ماشي ميل ما راه يا صاحبي ماجي محيح ماله. يا سلام، دابا لهنا هنا تفصل هنا كلشي الراحة الداخلية. الله.